السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بغيت نشارك معكم واحد الفكرة. كتشوفوا هاد لي جان سبرابل عندي الله مبيضين، الله مخرج واحد الوليد فيشر والروس، الذكر هو الصفر والنسوة هي الزرقاء. يلا مخرجين هاد، يلا وليد عندهم، باقي الاخرى البيضات الاخرين باقي ما خارجيش. وكما لاحظت انا عندهم تيجيهم الصاد في هاد الحار سخون، تقريبا الحرارة واصلة شي 36 ولا 38 تقريبا هنا في ديس بن قرير. وقت كندير لهم انا واحد الطاسه صغيره لداخل، كانوا تيدوشوا فيها مره ولكن تيقلبوها كتعمر الدنيا تما بالماء، مع داك الزبل ديالهم كتخسر الدنيا لداخل. وفكرت كترش عليهم بالرشاشه، ندير واحد الرشاشه يكون فيها الماء بارد شويه ورش عليهم. هو كيخافوا كما كتشوفوا تيهربوا دابا، ولكن تيولفوا هكاك تيولفوا. غادي يخرجوا دابا، غادي نرش عليهم كما كتشوفوا، غادي يولفوا، غادي يستحلاو مساكن هاد الماء، حيت الحراره صاحبي راه بزاف. كيف كتشوفوا دابا انا كنرش عليهم، ما كيتبردوا دابا، واخا باقي تيخافوا شويه. هاد النوع ديال الفيصل الروز تيخاف، ماشي بحال انواع اخرين. وفكرت ندير على الشاشه بلا ما ندير، غادي نسالي، غادي نخوي ديك البلاصه نقي عليهم من الداخل، ماشي مشكل. كيف كتشوفوا هي نسوة تحلات الماء، هي باغا تبرد مسكينه. حيت هما في الماء تشوف الفرخ اي طير كتشوفوا هاز جناحو شويه الفوق وفمو محلول، عرف راه انه راه الحال سخون عليه، خصو يتبرد. باغي يتبرد ترش عليه الماء ولا دير ليه شي طاسه على حساب الاستطاعه ديالك. الفرخ ملي كيكون مسكين صاهد، تيجي داك الصاد تيهز جناحو واحد شويه باش كيدخل ليه داك البرد، ولا كيحل بقى حال فمو. كنعرف بما انه راه جا الصاد، كندير ديك الرشاشه ديما يوميا. هاد الحال سخون كنرش عليه الماء كما كتشوفوا دابا. الذكر او تسحلا هاد المويه او بقاتي. وهذا ما كاين في اخر الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.